ما تبغيش الرانف، بغيتي حتى تسنى ثقافة العامل غاكودن إلا تلسة الأمازيغية أول مرة تحتفل المدرسة السنة الأمازيغية لكن غاكودن تاقول لا غيزيل القسم غاكودن تلاديات السادة تنميرت نس تقيل سنطاطا نيغاساتي نكنو السيماسي تاختا ولا ولكن خصيت تقول له اسكو تزاني نكتي مع السنة الأمازيغية اللي تني ما كاينوش تني وتحتي كتوجه السن ولكن حتى ترون السن وني ولكن كش مخصك كدير سكو كدير تلي ما يتسوى تقول لا ولكن والو. سكرسنا باسم تقول لا سكرس كلشي تيني سكرس سكرس نكرا تسمغور يقبل فول كاين دار إنماد مزينين اش كاين الاب صباحا انا خص ضغط السكر من الاكلات تيوي هذا سنتي المولاي تقول جباس الاكلين بايس نسكر كيس كاس نركان تمنت نسكر نتاع السمغور والنيفان اغربي ناتي ايكا محطوط. ايكا محطوط. صافي تيزيون صافي القسم كنت سنيت القسم شوية نتاع يغور داك تلايات يتبريت لي الزيت تسلمات تيرا الطرمي تشكيل ديال البوست سيليكسيون نزري. غادي نديكم ان شاء الله اليوم باش نشوفوا دوك les appartements اللي كنت كن partager معكم شحال هادي في بوشوك، باش نشوفوا ان شاء الله الجديد عندهم بطبيعة الحال. الناس اللي مكلفين تما بهاد الاقامات هادو صراحة عندهم des appartements زوينين. الناس اللي بطبيعة الحال كيقلبوا على les appartements هنايا في بوشوك، حيت كاين كل واحد وفاش وتيقول لك مثلا بغيتهم في بوشوك، كاين اللي كيبغيهم في سيدي موسى، كاين اللي المهم حنا كنحاولوا ما امكن نصوروا داكشي اللي كاين دابا حاليا متاح هنايا، يعني les appartements اللي البيع اللي كاينين، وكل واحد كيمشي على قد جيبو على قد يعني داك le choix ديالو هو اللي كيقلب عليه. ايوا هادشي اللي كاين، وهانتوما معنا نطلعوا عليهم نيت. شحال هادي ما صورتهمش، يكونوا دابا راه تسالاو فينا هما هادو على يدك اليسر. غادي نشوفوا ان شاء الله الجديد. صراحة الدنيا هنا بدات كتزيان، بدات كتنقى، وبداو يعني مشاريع كثيرة هنايا كيتصايبوا هنايا اقامات. الصراحة ماشي بحال شحال هادي، باقي كاين الاراضي اللي باقي ما تصايبوش، ولكن باين انه كاين المستقبل بطبيعة الحال. ايوا هما هادو على اليمين، هادوك هما العمارات. نشوفوا غير حيت هما ممكن عندهم مكتب البيع هنايا، مكتب البيع هو هذا وقيله على voilà، هو هذا مكتب البيع، شقق فاخرة ومحلات تجارية للبيع. وهذا هو مكتب البيع. ها انتم ها هو الموقع ديال العمارة، ها هي هادي. شوفوا تبارك الله l'entrée كي دايرة، finition دريجات بالرخام. غادي نوريكم ان شاء الله. هادي واقيلا ما صورتهاش كاع، ما صورتهاش واقيلا هاد العمارة هادي. كنت صورت لكم العمارات اللي من الجهة الاخرى، ولكن هادي باقي ما صورتهاش واقيلا اول مرة. ها انتم هنايا كيهبطوا لل sous-sol، هادو هما الدرجات ديال ال sous-sol. هنايا هذا واقيلا الدار ديال ال concierge هي هادي. هنايا l'ascenseur باقي راه غادي يصايبوه بطبيعة الحال. والعماره راه فيها déjà الناس كاينين اللي ساكنين. هادو هما كندير الضو. شوفوا تبارك الله هنايا نشعلوا الضو بلاتي. ها هو الضو، نتسنى السيد يجي وعاد نكمل معكم ان شاء الله. شوفوا غير هنايا الدروج، عجبني الدروج صراحة مفوهين، ما كاينش داك مثلا داك الظلام في الدروج ولا شي حاجة، مفوهين واسعين بال inox garde corps ديالهم. ايوا هانتوما معنا صافي. هادو هما الدروج كما قلت لكم تبارك الله، الدروج زويونين متسعين مفوهين. ياك شنو سميتك؟ عصام. عصام، متشرفين. دابا حنا كنتواجدوا في ال premier étage ديال هاد العمارة هادي. هادو فيها les appartements، هادي راه déjà الناس ساكنين فيها donc مبيوعه. شنو les appartements اللي باقي في هاد l'étage؟ باقي في هذه اللي فيها 9 بيوت. صافي وحده. اه. نشوفوها ان شاء الله. محلوله. يا هاي، هذا هو l'étage، ال premier étage ديال هاد العمارة هادي. كاينه غير هادي اللي بقات، اللي مازال ما تباعتش في ال premier étage. شوفوا تبارك الله الصالون قداش. l'appartement fini، يعني بال finition ديالها، ما خاصها حتى شي حاجه. الواحد يدخل غيسكن نيشان. l'appartement فيها شحال قلتي لي خويا؟ 84. 84، voilà. donc عندها الصالون، double salon تبارك الله. عندها الصالون هنايا marocain مثلا، شرجم كبير. وهنايا في الدخلة ديال l'appartement كتلقاو هاد le hall هذا en face مع الصالون. هنايا كنلقاو la cuisine. شوفوا تبارك الله الكوزينه، فيها البلاكارات وكبيره. شوف الشرجم تبارك الله كبير، ما شاء الله كبيرة la cuisine. ها هما les placards، شفتوا؟ زوينه، paillasse بالرخام، شفتوا؟ والله الا تبارك الله زوينه، عجبتني la cuisine، كبيرة ما شاء الله. البيبان شوفوا تبارك الله كي دايرين، البيبان زوينين qualité، شفتوا؟ هادي la cuisine، en face مع la cuisine كنلقاو الدوش. ها هو الدوش، ها هو الدوش، شفتوا؟ كبير الدوش ب lavabo ديالو ناضي. وهنايا toilette، toilette و douche séparés. شتي تواليت كبيره، وفيها 3 appartements، ياك؟ 3 appartements، 3 chambres بغيت نقول، pardon. هادي la chambre الاولى. شوفوا تبارك الله الشرجم ديالها كي داير. تبارك الله طابلو، والله الا كبير. عرفتي واحد الشوفه هنا زوينة صراحه. ملي غتنقى الدنيا هنايا ان شاء الله وتبنى هنايا، صراحة هاد البلاصة هادي راه مشاريع تبارك الله غاده وكتبنى فيها. ها هو، شفتوا؟ اي باش تاخذوا فكرة على الموقع كي دايرة الدنيا هنايا. راه كلشي غيصبح هنايا كلشي مبني ان شاء الله، كلشي غيتقاد بطبيعة الحال. وهذه la chambre، شوفوا هنايا ال finition، شوفوا القبص كبيره. هذه la chambre الاولى. هذه الثانيه، ها هي الثانيه، فيها البلاصة ديال البلاكار. ها هو البلاكارات. غادي تديروا لهم البيبان ديالهم ولا لا؟ ياك ضروري من بعد غادي ديروا، voilà. هذا سمي ان شاء الله. yes، هذا السوم ان شاء الله مزيان. يعني الواحد الا شرا مثلا هاد l'appartement هادي راه غادي يركبوا لكم ان شاء الله les placards، غيركبوا لكم هادو. يعني كاين شي حوايج finition غادي يقدوهم ان شاء الله يا ربي. هادي la chambre الثالثه، هي هادي، فيها البالكون. شفتوا شوكه؟ هاد l'appartement كلها اصلا شوكه، فيها الشرجم وفيها البالكون. ها هو البالكون ديالها جا شوكه، شفتوا؟ قرقره. وها هو الموقع. الاشغال تبارك الله، هذه الاشغال هنايا مزيان. وكي دايرة الدنيا هنايا؟ calme، كل عمارة عندها اساس ديالها. مزيان مزيان. راه سولنا داك السيد اللي ساكن هنايا لتحت، قال لك عجبو الحال، هادي 4 شهور باش ساكن هنايا، قال لك مزيان هاد الساعه. ايوا هادشي اللي كان. المهم هذه هي l'appartement اللي باقي هنايا في ال premier étage ديال هاد العمارة هادي، فيها 84 mètres carrés. صافي، الله يسخر. غادي ندوزو ان شاء الله نشوفوا les appartements اللي كاينين في ضروري. كاين ال deuxième، ياك؟ كاين deuxième، كاين troisième، كاين quatrième. d'accord. دابا كنتواجدوا في ال premier étage، او لا عفوا ال deuxième étage ديال العمارة اللي وريت لكم. في هذا l'étage هذا كاينين واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، خمسة ديال les appartements، ولكن كلشي تباع. باقي deux appartements اللي باقي ما تباعوش، هادي 9 و10. voilà، غادي نشوفوا ان شاء الله 9 وعاد ندوزو ان شاء الله l'appartement 10 في ال deuxième étage. هادي شحال فيها خويا هاد l'appartement 9؟ هذه فيها 92 متر. هادي 92. شوفوا تبارك الله كبيرة ما شاء الله، تبارك الله. كتلقاو على اليسار تواليت، هنايا حدا تواليت كاين الدوش تبارك الله. ها نتوما شوفوا تبارك الله finition، les appareils، كلشي. ناضي. يعني الواحد كيدخل كما قلت لكم جايب حوايجو وصافي. شوفوا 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 مفاجاة، الصالون قداش تبارك الله كبير، راه تبارك الله هذا فيه ثلاثة ديال les salons. الا جيتي تشوف تبارك الله l'appartement كبيره، 92 mètres carrés، تبارك الله راه ما شاء الله. شوفوا لا deux faces، هذه فيها هاد la face هذا اللي كيطل هاد الجهة هادي، وكاين هاد la face هذا اللي كيطل على l'entrée ديال العماره. هنايا la chambre، شوفوا تبارك الله البلاكار قداش باقي عاد غادي يفينيوه ان شاء الله. وهذه la chambre كبيرة ما شاء الله كبيره. شوفوا هنايا علاش كطل، ها هو هنا، حيت هنايا لتحت كاينه الدخلة ديال العماره. شوفوا هنا الاجواء كي دايرة، كلشي كيتبنى هنايا والناس ساكنين. صراحة l'appartement ما شاء الله كبيره، فيها deux chambres هادي، d'accord، فيها deux chambres، ال chambre الاولى وهذه الثانيه. شوفوا هذه تبارك الله كبيره، ها نتوما شوفوا الشارجم، هاد الاتساع بحال هكا يصلح لل dressing، هاد البلاصة بحال هكا. المهم chambre كبيرة ديال les parents مثلا. وهنايا الصالون كما قلت لكم، هنايا هاد l'espace كبير en face مع la cuisine. شوفوا la cuisine كبيرة ما شاء الله، هي هادي la cuisine. شوفوا la table ديالها، شوفوا تبارك الله كبيره، les placards الفوق لتحت، البلاصة ديال الثلاجه، كلشي كاين، كاين شي حاجة ناقصه هاد les appartements هادي. ها نتوما هاد البلاصة هادي ديال الماكينه، وفيها البالكون، فيها البالكون ها هو، كنحلوه كنخرجوا كنلقاو راسنا في هاد الموقع هذا. هنا كاين مكتب البيع، شفتوا هنا حتى الطوموبيل، فين حتى الطوموبيل. وهنايا تبارك الله ها هما الاجواء مشمشه، ها هي الشمس en face معايا، شفتوا. كبيرة نسدوها. Voilà هادشي اللي كاين في هاد l'appartement هادي، كما قلت لكم فيها 92 mètres carrés. هي هادي l'appartement رقم 9 deuxième étage. دابا غادي ندوزو ان شاء الله باش نشوفو l'appartement رقم 10، عاوتاني في صاله اخرى، في صاله جديدة. هادي شحال فيها خويا؟ هي هادي فيها 7 ولا صح؟ لا ماشي مشكل، هادي فيها 77 mètres carrés. ها هي كتدخلوا كتلقاو عاوتاني في صاله مختلفة على les كنلقاو الصالون هو هذا حتى هو كبير. شوفوا الصالون، القبص، finition ديال الصباغه تبارك الله ومشمشه. شوفوا الشميشه، voilà كلشي كاين، l'installation ديال التلفازه كلشي كاين، بيبان qualité. هادي la cuisine عاوتاني جات هكا L، شفتوا تبارك الله كبيرة ومشمشه ناضيه صراحة. هاد la cuisine كبيرة. هادي la chambre، هاد l'appartement هادي فيها 77 mètres carrés، فيها deux chambres. هادي la chambre الاولى، هنايا كنلقاو تواليت، هي هادي متسعه تواليت، شفتوا حداها الدوش حتى هو، شفتوا ها هو لافابو ديالها. وهنايا هاد البلاصة بحال هكا تجي شي مراية تما، هذا ديال الدوش. شوفوا شي حاجة زعما مزيانه qualité. هاد les niches هادو في الحيط كيعجبوني صراحة. والدوش تبارك الله. وهادي la chambre الثانية، la chambre الثانية هي هادي فيها البلاكار كما قلت لكم. يعني بالنسبة للبلاكار غادي يصايبوهم ان شاء الله البيبان ديالهم. هذا الشرجم ديالها هو هذا. صافي هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد l'appartement. هذه هي الفصاله ديالها، فيها 77 mètres carrés. هانتوما شفتوا صافي هادشي اللي كاين. هذه هي الدخلة ديال l'appartement. وجدت حاليا في ال troisième étage ديال العمارة. صورت لكم الدروج غير باش تشوفوا تاخذوا فكرة عليهم. هنايا كاينين 5 ديال les appartements، ولكن باقي غير وحده اللي مازال ما تباعتش. Donc 4 ديال les appartements في هاد l'étage تباعوا، بقات غير هادي 13. غادي ندخلوا ان شاء الله نشوفوها شحال فيها خويا من. فيها حتى هي كتحسن 75. 75، تبارك الله. هذه فيها 75 mètres carrés في la surface ديالها، مفوجه. هانتوما كتدخلوا، الصالون على اليسار هو هذا، كبير، salon marocain طويل تبارك الله. هنايا واحد le hall حدا الباب، يعني ما كندخلوش نيشان في les pièces. كنلقاو هنايا en face مع الدخلة la cuisine طويلة تبارك الله، كبيره. الشرجم حتى هو كبير مضوي. les placards بطبيعة الحال الفوق والتحت حتى هما. كبيرة هاد la cuisine. هادي la chambre، l'appartement فيها deux chambres. هادي la chambre الاولى هي هادي، هادي la chambre الاولى. هنايا كنلقاو على اليسار اولا على اليمين طواليت، ها هي، وهنايا الدوش، ها هو en face معنا الدوش ب lavabo ديالو، الهدا ديالو، ها هو الدوش. شفتو؟ voilà. وهادي la chambre، هادي غادي يكون فيها ال placard. voilà، فيها البلاكار. غنشوف لكم غير هي علاش كطل. ها هي، شفتو؟ ها نتوما كطل على الدخل ديال العمارة، وفيها البلاكار، شفتو؟ كبير البلاكار. صافي، هادشي اللي كاين تبارك الله، الله يسخر. اذا هادو هما les appartements اللي باقي للبيع في هاد العمارة هادي. باقي ال quatrième étage، ال quatrième étage العكس ديال الاولاني اللي شتي ديال فيها تجربه. اييه، donc باقي وحده في ال quatrième étage. بحال هاد l'appartement هادي اللي كاينه هنايا. حتى شي نهار ان شاء الله ونجي نصورها بطبيعة الحال. اللي جا بطبيعة الحال غادي يشوف كلشي، غادي يشوف les appartements كلهم. اللي intéressé زعما بال quatrième étage راه غادي يجي يشوفها ان شاء الله. شكرا، الله يحفظك اخويا عصام. اللي جا ان شاء الله راه عصام غتلقاوه ان شاء الله في مكتب البيع. غنخلي لكم ان شاء الله رقم الهاتف، تواصلوا معاهم بطبيعة الحال اللي بغى شي حاجة. واوقات العمل اخويا عصام؟ من 10 الصباح حتى 7 ونص العشية. من 10 حتى 7 ونص. ويوميا ولا كتجلس؟ يوميا. ياك، تبارك الله. اي والله يعاونكم، الله يسخر، الله يسهل عليكم. يلا تبارك الله عليكم، بسلامة.